اليوم علي وناتالي وجوليا. أنا ما pumpkin man. علي pumpkin man. بدنا نروح لوين؟ هالوين. بدنا نعمل الهالوين ما احنا Trick or treating. ورفقاتنا، اسمها trick or treat. يعني بيروحوا اولادي وبعد ما بيكونوا ملونين وشهم وشغلات بتخوف، بيروحوا شو بيعملوا يا علي؟ شو بتدق الباب وشو بتقول؟ بقول لهم يا بتعطوني سكاكر يا بدي اخوفكم. هونيك الاهل وقت بيفتحوا لنا الباب بيخافوا من علي لانه بيكون ملون وشه هو ونتالي وجوليا، ويمكن انا كمان يلولوني وشي. لا. يعني هيك قلتك انا بخوف بدون ما الون وشي. ماما ماما. نعم. ماما. نعم. ماما انا بدي احط هذا السطر على راسي، وبس ندق الباب بطلع لهم انا وبقول لهم اذا ما بتعطوني اكلات طيبه بدي اخوفكم. بيقوموا هن بيخافوا وبيعطوني اكلات طيبه. وعلي بده يطلع مثل pumpkin، بس بده يعبي هذا السطل candy و sweet. I can I have that bucket so you can have this one, or you can have Peppa Pig. يلا خليكم معنا لحتى تشوفوا شلون رح يلبسوا اولادي وكيف رح نعمل الالوان على وشنا. اجت جوليا، خلصتي عشاء جوليا؟ انت هيك رح تروحي ماما؟ لا. بس ثيابك ما بتخوف هيك. رح احط make up. بتحط make up بخوف. أنا. مين بده يعمل لك ال make up اللي بخوف؟ أنا. انت؟ اوه، فيكي تعملي لي كمان انك تساويني ساحره؟ شو قصدك انت؟ شو قصدك؟ انا already ساحره جوليا. شو عم تحطي ناتالي؟ بدك تعملي حالك ساحره ساحره؟ علي بدك لونة الون لك وشك الحلو؟ لا. خليني احط لك من هون خط اسود ومن هون خط اسود، ما بدك؟ I want to be only a pumpkin. Only pumpkin؟ تعال ارسم لك وش pumpkin على وشك، شو رايك؟ Hey pumpkin. Wow, let me have a look. Oh my gosh. شو رايكم؟ هلا نحط هون. خليني اسوي لك. اوه انت ew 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 ew. علو شيء. شو you want to be a zombie? What the? What the? I will be a zombie. I am a zombie bear. What do you think, guys? No. Shall I do it for you like this? No. I have to be weird. What about you, Ali? Shall I make you like me? No. Why? This is very nice. No. رح نخوف العالم بعدين No, هيك. I wanna be a بصيروا بيعطوك candy أكثر، بيعطوك sweet، كل ما خوفتهم بيعطوك sweet أكثر. ماما انا ما بدي، انا ما بدي اخوف حدا ولا بدي حدا يخوفني، حتى انتي ما حبيت هي المسخره اللي حاطيها على وشك. روحي امسحيها ماما احسن ما تخوفيني. ما بدي، قلت لك ما بدي، يعني انا هيك وشي لحاله بخوف. Guys, Julie, your friend is waiting for us. اجت لعنا رفيقتنا فيكتوريا مشان ننزل سوا. يلا شو رايك حط لك جوليا على وشك؟ لا. ما بدك اعمل لك هيك مثلي؟ ناتالي، what do you think؟ خليني اعمل لك هيك. متأكدة؟ This is for trick or treating. حبيته انا، شايفين هيك اسهل شيء. مبينة مثل الساحرة او حدا مسكر لي تمي. جوليا شو حطيتي؟ هذا دم على خدك؟ اوه بتخوفي. شو رايك انا احط لك ساوي لك اياه؟ اكيد؟ طيب يلا امشي لك اذا ما بدك، بدك هيك تروحي بس؟ Okay يلا let's go. علوشي بشو بدك تحمل السكاكر اللي بدهم يعطوك اياها العالم؟ الجيران بهيدا السطل. شوفوا علي كيف متنكر، بدك تخوف كل العالم انت علوشي. أنا يا pumpkin. ايه يلا روح. ناتالي امسكي ايد علي، علي طالع بالنص كم الدنيا برد. ناتالي لبست كندرتي ساحرة، ناقصك عصاية، استني اعطيكي عصاية. كي العصاية. اوه هاي ناتالي، شو عم تعملي ناتالي؟ لك هي ساحرة، هي ساحرة. مين هي؟ مين يا؟ Oh my gosh. ماما يلا رح نتأخر، هلا بيخلصوا كل السكاكر. اجت رفيقتي فيكتوريا، خلينا نروح يلا يا ماما. خفية لسه بدك تضلي تصورينا، يلا امشي نركض بسرعة، خلصوا السكاكر. ها يلا بدي اروح اخوف العالم انا لسه. طيب علي يلا امشي. وهلا هيك رايحين لأول بيت ندق عليه، أول بيت مزين. البيت المزين مندق عليه، وعلي بده يحط السطل يلي على راسه، بده يحطه ويدق فيه على البواب. اخذت سطل تاني وبنبلش نخوف العالم الماشيين بالطريق. علي لا تخوف العالم. والكل طالع متزين وعم يخوف العالم. شوفوا نتالي شو عم تعمل. نتالي يا حجة يا حجة يا ساحرة يا ساحرة. روحي من هون أحسن ما حولك لفارة. Oh, what you got? What you got? Wait, there's a tarantula. It's decorating. Decorating. Oh, هذا البيت مزين، كل بيت مزين بدقوا عليه الباب ومنخوفه. بدك تخوفهم علوشة؟ شو اجاك؟ ليك علوشة قديش اجاها شوكولا. ماما خلي لي اياهم معك ها، مو تاكليهم انتي ورفيقتك. شايفك انا رح اخلي السطل على راسي مشان ضل اخوف العالم، وانتي باخذ السكاكر وبعطيك اياهم تخبي لي اياهم بجيبك. اول ما بيفتحوا الباب بنخوفهم بضحكة. اوه انه ثلاث اولاد واقفين على الباب وعم يستنوا لحتى ياخذوا ال candy، كل هذا ال candy. Hey, thank you. Did you got something, Alushi? No. Julie Victoria. Hey, one of those is mine. I have the Snickers. I remember. Ali's, Ali, Ali, you put your thing on this. Put your thing here. Put your thing here. علوشة لازم تحط كل ال candy ماما بقلب السطل. بدك تضل حاطط السطل هيك على راسك طول الطريق؟ ايه ماما بدي ضل حاطط السطل على راسي، انا عم خوف العالم. شو بكي لسه بتضلي تحكي؟ البيت الثالث حاطين pumpkin بالارض، كله عم يستنى حتى يجي هدايا او ال candy. اي اوه ما عندهم sweet، خلصوا؟ okay تعالوا نروح. اولادي شافوا انستون الكاراتيه وصاروا يخوفوها بالطريق. أنسة أنسة شوفيني وأنا بتنكر، شوفي شو عم يعطوني لأنه العالم عم تخاف مني. أنت خفتي مني شي لما شفتيني؟ أكيد خفتي، لكن أنا بخوف. هذا البيت حاطط أشكال كتير مخيفة، والولاد حصلوا على شغلات وأكلات. wow فرجيني ماما قديش حصلتي على أكلات؟ ليش ما خوفتوه؟ عندي chocolate sweet. عندي chocolate sweet. شوفوا الشكل، wow. حاطط هياكل عظمية عم ترقص. اوه طلعوا الأولاد من بيت لبيت وماشيين من حارة لحارة، وكل ما بيشوفوا بيت مزين بدقوا عليه مشان ياخدوا أكتر sweet. ماما ماما اركضي ورانا اركضي ورانا، تعي شوفي هذا البيت كتير مزين وحاطين أشكال بتاخد العقل. أكيد هدول عندهم شوكولايات وسكاكر أكتر أكتر من كل غيرهم. لك تعي قربي تعي شوفي قديش بدهم يعطونا هدول شغلات. يا الله يا ماما ما أحلى زينة بيتهم، مو مثل زينة بيتنا. علوشة حاجة تحكي، أصلا نحن ما زينا. والولاد بنقوا قد ما بدهم، وأكثر شيء علي بنقي sweets. Thank you. Wow هدول أضوية، أخذتوا أضوية يا علي. Wow نتالي شافت رفيقتها. علي go. علوشة go mommy. You have this sticks علي. بتضوي هاي sticks. Wow وليك هدول مزينين، يعني إذا مزينين معناها في عندهم sweets، في عندهم حلويات. نشوف اولادي قديش جايبين حلويات. تعال علوشة، اجا علوشة. اوه Thank you. اوه okay put it here. I want it. You want to eat it? Yeah, I want to. Okay. Do you got something, Julie? Good. ماما تعي شوفي هذا البيت على هالزينة اللي حاطينها، يا سلام شو حلوة. كتير حبيت هدول البامكينات، يا ريتني أنا تجي اشتري لي هيك واحد وحطه على راسي بكون بخوف أكتر. لك قديش بتحب تضل تتطلب؟ روح فوت يلا بسرعة على البيت رح ياخدوا اخواتك ال candy وينسوا حسابك ويسكروا الباب. يلا عطوني، تعي شوفي شو عطوني. عطوني كيسين كبار كلهم سكاكر. يا عيني كرمة هدول كتير، مو مثل باقي العالم بيعطوا شغلة صغيرة. ليكي أنا وجوليا وفيكتوريا ونتالي عبينا طاساتنا كتير وسلاتنا كتير. يلا امشي نرجع على البيت، تعبت والله هلكت وأنا ماشي اليوم. طيب يلا امشوا نرجع على البيت. لا يلا بس هذا آخر واحد، آخر واحد ماما. وشوفي كمان هدول قديش عطونا، عطونا كتير شغلات حلوة وطيبة. يا عيني أنا بدي أرجع على البيت وأقعد وأرتاح وآكلهم. طيب يلا تعال نودع رفقات. Bye. Bye bye. Okay. Come on, let's go back home. Good night. تصبحوا على خير. Good night. Good night. See you. هلا اجينا على البيت تعبانين. جوليا تعبانة وأنا معي كل هال sweet وعلوشة تعبان. I have lots of sweets. Oh. Guys هلا اجينا من برا افرجيكم ولادي قديش جمعوا اكلات. لك علوشة قديش جمع ونتالي. اوه تعالوا نحطهم كلياتهم هون نشوف قديش جمعوا. علوشة شوف قديش جمعت، نشوف مين أكثر واحد جمع أكلات. اوه ليكو علي قديش جمع. انتي نتالي فينا نحطهم لا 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 نحطهم هون وانتي بتجمعيهم. فرجيني شو اجاكي. اوه قديش اجاكي كثير شغلات، ما في غير بيت واحد عم يقدم فواكه بدل الاكلات والحلويات. بس شوفوا قديش في حلويات. Wow. وين جولي؟ جولي ماما شكلها جوليا تعبانة وفايتة تغير ثيابها لأنه بكرة عنا مدرسة. بس شو رأيك نفتح الكيس تبعها وتعطيني من عندها وحدة؟ لا علي، هدول لأختك جوليا، انت اجاك كيس كامل. يلا روح على كيسك لا تاخذ تبعات اختك. طيب امري لله، لا تنسي تقولي لل guys رفقاتنا انه يحطوا لنا like واشتراك. يلا حبايب قلبي، مو انتم بتحبوني مثل ما انا بحبكم؟ حطوا لنا like واشتراك بالقناة وقولوا انكم بتحبوا انا علي.